السلام عليكم أعزائي المشاهدين، خياتي إن شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة. قبل ما ننسى ودايما في البداية نقول اللهم صل على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام. أما بعد أعزائي، نرحب كامل بالمشتركين جدد، نقولهم مرحبا بكم، شرفتوني ونورتوني. اما بالنسبه للوصفه تاع اليوم، كملنا في السلسله تاع الادويه تاع الزكام والسعال الى اخره. اليوم جبت لكم وصفه كانت تستعمل منذ الالاف السنين، يعني وصفه كاين بزاف اللي يعرفوها، بصح كاين الاقليه اللي تبقوها. يعني نروح مباشره للمقادير وطريقه التحضير. واش نحتاجو في الوصفه نتاعنا؟ نحتاجو الكرموس اليابسة ولا التين المجفف، كل واحد كيفاش يعيطلو. كيما تشوفوا من الأحسن يكون الأسود، أنا هنا شللته على هذيك، تنحتلو هذيك الفارينة تاعو من الفوق. وهنا نستعملو الثوم. نتوما كيما حبيتو خياتي، كاين اللي يحب الثوم كاين اللي ما يحبش الثوم. انا استعملت 3 سنين تاع الثوم متوسطين. ونحتاجو زيت الزيتون، ونحتاجو زيت الحبة السوداء. كما كنتم تشوفوا تجي هكا تتباع هكايا. كما قلت لكم خياتي، كاين اللي يدير غير الكرموس مع زيت الزيتون، انا ضفت لها هذو العنصرين المهمين اللي هما الثوم وزيت الحبة السوداء. كما كنتم تشوفوا خياتي، ونحتاجو هكا باللارة نكونوا عقمناها، يعني غليتها وخليتها تنشف. شوفوا خياتي، نحولها كامل القزمير تاعها الكرموس، من الاحسن تنحيولها القزمير لانه يجي يابس بزاف وقادر لا سمح الله يحصل لكم ولا. لذلك من الاحسن نحيو القزمير تاعها. كما راكم تشوفوا، كما قلت لكم خياتي، هذه الوصفه يستعملوها منذ آلاف السنين، يعني مذكوره حتى في القرآن الكريم، لكن ماشي بزاف اللي يطبقها وماشي بزاف اللي يعرفها. انا حبيت نعرفكم بها، وصدقوني وصفه رائعه رائعه رائعه، خاصه اللي عندهم صدرهم وكامل، والله العظيم صدقوني راح يريحوا باذن الله، يعني حتخفف عليهم بزاف. واللي راهي مريضه بالزكام ولا بالسعال، نعرفوا باللي التين لها فوائد كثيره كثيره كثيره. كما راكم تشوفوا خياتي، فتحت السنه تاع الثوم على زوج، وحليت الحبه تاع التين تاعي وتشكيتها لداخل. كما نعرفوا الثوم باللي تقضي على الجراثيم، ومليحه ثاني للسعال، وكما حنا نقولوا تساعد على تطهير المسالك التنفسيه، وكما حنا نقولوا ثاني تعزز جهاز المناعه. صدقوني الثوم رائعه رائعه رائعه، بلا ما نشكرها لكم خياتي، ابحثوا عليها راح تلقاو فيها فوائد كثيره وفوائد جمة. وكما نعرفوا باللي زيت الزيتون بلا ما نقول لكم عليها. شوفوا خياتي، نحكموا الكسكس تاعنا قدر نكونوا تكون فارت، نحطوا الكرموس نتاعنا ونغطيوها ونخلوها مدة 10 دقائق. هكاك مدة 10 دقائق أو أكثر أو أقل على حسب الكرموس، حتى تشوفوها طرات مليح. ومن بعد تنحيوها خياتي. كما قلت لكم التين مع زيت الزيتون يمد الجسم تاعنا بالسعرات الحرارية، ويعتبر مقاوم للبرد في فصل الشتاء. صدقوني وصفة هذه رهيبة رهيبة ورائعة ورائعة بلا ما نشكرها خياتي، ومفيد حتى للالتهابات الجهاز التنفسي، ويعالج حتى الالتهاب الحنجرة والسعال إلى آخره. قلت لكم فيها فوائد كثيرة. والحبة السوداء ثاني تقوي الجهاز المناعة، ومليحة ثاني مفيدة للسعال إلى آخره. وخياتي ومن بعد كده ضفت الزيت تاعنا حتى تعمر الإناء تاعنا، حتى تشوفوه يتعمر، تخليوه يشرب ومن بعد تزيدوا إلى آخره. هكا خياتي شوفوني نفرغ غير بالعقال، وهي راهي تشرب هذيك الكرموس، يعني راهي تشرب في الزيت، يعني وين الفراغات الزيت راهي تهبط. حتى نعمروها، يعني نملؤوها مليح، نغطيو كامل الكرموس نتاعنا او التين نتاعنا نغطيوها بزيت الزيتون. كما كنتم تشوفوا خياتي، صدقوني هذه الوصفه والله العظيم كنا نستعملوها، كانت تستعملها لنا الجده تاعي الله يرحمها،
والله العظيم ما نكذبش عليكم، والله ما كنا نشتكيو من حتى حاجه. كيما قلت لكم مليحه حتى للروماتيزم. كاين صوالح بزاف كنت تبحثوا على التين المجفف مع زيت زيتون راح تلقاو والله العظيم فوائد كثيره وكثيره وكثيره. كيما راكم تشوفوا خياتي عمرتها، يعني عمرتها مليح ونهبطها هكا بالمغرف غير شويه شويه. ومن بعد كات نضيفوا زيت الحبه السوداء، نضيفوا ملعقه صغيره، يعني كيما كنت تشوفوا هكا خياتي ملعقه صغيره تاع الحبه السوداء. ومن بعد اذا شفناها زادت شربت نزيدوا لها زيت الزيتون. كيما كنت تشوفوا خياتي هكا نديروا لها زيت زيتون ومن بعد نغلقوها ونخلوها تبات، يعني نخلوها من ليلة إلى ليلتين، يعني يوم أو يومين نخلوها تبات. ومن بعد باش نبداو ناكلو فيها خياتي. وحنقول لكم حاجة واحدة أخرى، بالنسبة اللي عندها أطفال يعني هما يقولوا من 7 شهور للفوق يبداو ياكلوها. وشنو ديري الكرموس تفوريها كيما درتها انا، تنحينها كاع القزمير تاعها تفوريها ومن بعد تطحنيها، من الاحسن تطحنيها وديريها مع زيت زيتون للاطفال، يعني اللي عندها اطفال وحبت تديرها لهم، ولا حبيتي تقدري حتى ديري لهم الثوم مليحه ليهم. يعني وشنو تطحني الكرموس مام الثوم كي تفوريها ثاني تطحنيها معاها وتعطي لهم ياكلوا ثاني. مفيده مفيده مفيده. واش نقول لكم خياتي، نتمنى تجربوها ونتمنى الشفاء من عند الله الكل مريض ان شاء الله. ما بقى لي غير نقول لكم اتهلاو في روحتكم خياتي مع وصفات اخرى ان شاء الله، ودمتم في رعاية الله وحفظه.